سلام، اليوم حندير جلبانه حمراء. انا d'habitude نديرها بيضة، mais سييتها مرة حمراء عجبتهم، alors ولاو انا في الدار toujours يدومونديو لي الحمراء. Alors هنا عندنا شوية زيت، شوية سمن، حطيت فيه اللحم تاعي يتقلى. هنا اللحم جاني بزاف، عاود نقصت هذاك ال morceau صغير رميتو في الشوربه. Alors تقلى لي اللحم، نزيدو نقلو معاه حبيبه بصل صغيرة وزوج سنات ثوم. Après هنا ما تقلاو، عندنا les épices، فلفل الكحل، الملح، طوماطيش. دائما قليوها، الحاجة اللي فيها طوماطيش قليوها، parce que كاين différence كي الطوماطيش كي تتقلى ولا كي ترميوها في الماء. سيو هذه العفسة تاع تقليوها، تشوفوا تطلق بنه هايلة. الهريسه وراس الحانوت. راس الحانوت ما ديروش اللي نديروه في الطعام الاحمر، ديروا هذا. انا نخدم هذا تاع المرقه حمراء، تاع الساشيات تاع الفواحه هذوك، هذاك هايل. Alors هنا زدت لها زروديه، اللي يحب زروديه، اللي ما يحبش ما يديرهاش، بصح تجيب مليحة معاها. زوج حبات برك ماشي حاجة. والجلبانه تاعي دوكا قليتهم très très bien، ومن بعد نمرقو بالماء مغلي، نغلقوا عليها الكوكوطه. هذه تاع اخر دقيقة تم توجد، ما طولش. Voilà، هاي ليك الجلبانه تاعنا، هاي تجمرت هنا، شربت la sauce très bien. هذه هي الجلبانه تاعنا، سيوها à ma façon وقولوا لي الا عجبتكم.